معايا الحالة الاخوان، هاد الصباح شحال تزادت هاد الصباح الاخوان، راه زاد هبطت الطريق. شوفوا الطريق في كانت، شوفوا رجعت، شوفوا الطريق في رجعت، شوفي كانت الطريق كدي. هاد الدار طاحت الفوق، هاد الدار كانت الفوق، شوفي رجعت. حاليا دابا دوار بحريون في الخطر، دابا حتى هو تقص. لا حول ولا قوة الا بالله. الله، شوف شنو خرج تحت الطريق. شوفوا الاخوان شنو خرج تحت الطريق، كيف سبحان الله، شنو الجبال كيفاش هو دي. اخوان، الطريق كانت كتخرج هنا، ديك الدار طاحت الفوق. دابا الطريق شوف وصلت. هاد الصباح كنت بغيت ندخل نشقور ساعة، هي الطريق مقطوعة غير هنا. القدرة الهيه، الطريق فين جات، شوفي كانت وفين جات. شوفوا سبحان الله، شوفوا شوفوا، ما شاء الله ما شاء الله. اللي ما خافش من هذا الكون هذا بهذا العام عمره ما غادي يخاف. شوفوا سبحان الله، الطريق فين كانت وفين جات. شوفوا شوفوا، القدرة الالهيه، الله اكبر. الاخوان، هذا الشيء هذا هو من دوار اغبالو، هذا هو اللي تسبب في انهيار الدوار. شوف، الله اكبر، شنو هو هذا؟ الله اكبر، ما شاء الله على دمر، ما شاء الله. وهذا الشيء هواد، هذا راه هواد من دوار بحريوان، دوار بحريوان خلاوه في الليل، ما شاء الله. شوف الطريق اللي كنا ندوزو معاها الاخوان فين ولات، كانت الفوق. شوفوا الاخوان، شوفوا الاخوان الطريق فين كانت. سبحانك يا الله، سبحانك يا الله، سبحانك يا الله. وهاد الدار فين كانت، شوفوا الطريق فين كانت الاخوان. لا اله الا الله، لا اله الا الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. في كانت الطريق وفي كانت، سبحان الله. دابا كلشي مشى ندوار بحريوان. هذا الزلزال شبر الطريق وهو ندوار بحريوان. اذا الناس راهم هوادين دوار بحريوان. غادي نمشي ندير البوطه ونهود نشوف الاحوال كيفاش عامله تما. سبحان الله يا ربي، سبحانك يا الله، سبحانك يا ربي. الله اكبر، الله اكبر، سبحان الله. شوفوا الاخوان شنو هو من الجبال، شوفوا شوفوا ريحه التراب، هو هذا هو التراب ديال الزلزال. لا اله الا الله. لكم الله يا اهل بحريون. وهذا ديك حامل كتاب الله، هو هذا الاخ، هذا هو الشخص اللي من اغباله اللي شفتوه حامل كتاب الله على فوق ديك الحجرة اللي القران تفتح له ويعطيكم الكلمه. نعم سيدي، السلام عليكم، الله يرحمكم الوالدين. انا هو اللي كنت مراقب ديك الشقاق تما وانا باقي.